عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله. اليوم جيت لكم واحد الوصفه بالنسبه للبنات اللي كيتساقط لهم الشعر ديالهم، اللي عندهم فراغات في الشعر، اللي الزغبه ديالهم ما قوياش. هاد الوصفه البنات راني جربتها لمده دابا ديال 15 يوم، عاد غادي نحطها لكم. اي وصفه كنحطها لكم في القناه طبيعه الحال راني مجرباها، عاد كنحطها لكم باش الا كان شي واحد يعني كانت شي وصفه فيها شي حاجه كتاثر على الجسم شي حاجه بلا ما نحطوها. هاد الوصفه البنات راها زوينه بزاف في الشعر، وحتى المكونات ديالها راهم بساط بزاف بزاف وانا عجبتني، وحتى الريحه فيها رائعه. تبعوا معايا راه فيديو حتى الاخر باش تعرفوا المكونات ديال هاد الوصفه. وكذلك الا كنتي اول مره كتشوفي القناه ديالي مرحبا بك، وما تنسايش تضغطي على الزر الاحمر وتفعيل الجرس باش توصلك بكل جديد، وكذلك تشجعيني نبقى نجيب لك وصفات اللي هي ناجحه. على بركه الله نبداو الوصفه ديالنا ديال هاد النهار. كيف ما شفتوا البنات، اول مكون عندي في هاد الوصفه وهو الحبه السوداء اللي هو السانوج. كيف ما كتعرفوا كاين بزاف ديال الحبوب السوداء، كاينه زريعه ديال البصله وكاينه هاد السانوج، هما كيتشابهوا في الصراحه، ولكن نتوما الا مشيتوا عند العطار قولوا يعطينا السانوج. السانوج خطير للشعر البنات، كيطولوا يعني الزغبه ديالكم كتقساح، ومن الجذور ديالها كتعطينا واحد النتيجه اللي هي رائعه. دابا ندوزو البنات نوجدوا الوصفه ديالنا. غادي ناخذ واحد الاناء كيف ما كتعرفوا على هذا الشكل هذا، على حسب الطول والكثافه ديال الشعر. هذا الوصف غندير معكم على واحد الشعر يكون غير قصير، وانتم على حسب الطول والكثافه ديال الشعر ديالكم، لان هاد المكونات غير ضاره. اول حاجه البنات غناخذ واحد الاناء ونضيف فيه واحد 2 كيسان ديال الماء يكونوا كبار على هذا الشكل هذا، 2 كيسان ديال الماء. وكذلك غندوز نضيف ليه 3 ملاعق من السانوج اللي هو الحبه السوداء السانوج على هذا الشكل البنات. والله البنات لهاد الوصفه هذه غتعطيكم واحد النتيجه واعره رائعه، واحد النتيجه اللي هي زوينه بزاف بزاف. المكون الثاني اللي غادي نحتاج في هاد الوصفه هذه، غادي نحتاج واحد الفصوص ديال الثوم. يعني غناخذ واحد الفص ديال الثوم يكون كبير ولا 2 فصوصه، المهم اللي عندكم الثومه غادي تضيفوه. بالنسبه للثوم ما عندهاش شي مقدار يعني ما تكثروهاش، غير هاد يعني هاد الكميه هذه راها كافيه. حتى هما غادي نقطعهم البنات على هذا الشكل هذا على 3، وغادي نحطهم في هذا الاناء حتى نجمع المكونات كاملين، عاد نردهم فوق البوطه يطيبوا على هذا الشكل البنات. هذه هي الوصفه. وثالثا غادي نضيف كيف ما شفتوا معايا واحد العود ديال القرفه باش يحيد لينا اول حاجه الريحه ديال هذاك الثومه، وثاني حاجه القرفه رائعه للشعر البنات. اللي بغات تقوي شعرها، اللي بغات شعرها يولي رطب وكيلمع، تجرب هذه الوصفه هذه وترد عليا. خديت هذيك الكميه ديال القرفه. وثالث مكون غنضيف هنايا البنات بالنسبه لكم، الا كانت عندكم القهوه العربيه، يعني القهوه اللي كتدقوا في المنزل ديالنا ضيفوها. الا ما كانتش عندكم ضيفوا غير النسكافي كما غندير دابا انا. غناخذ واحد الملعقه ديال القهوه سريعه الذوبان، حتى هي غادي نضيفها على هاد المكونات هادو. كيف ما شفتوا معايا انا جمعت المكونات كاملين، ودابا غنردهم فوق البوطه باش يطيبوا، يعني حتى يطبخوا ليا مزيان وتطلق ليا هذيك الثوم، يعني تطلق ليا مزيان. وكذلك تطلق ليا ديك الحبه السوداء. المكون الرئيسي في هذه الوصفه وهي الحبه السوداء، كتعطي النتيجه اللي هي مميزه. ان شاء الله يجربوا هذه الوصفه وردوا عليا. غندوز البنات نحطها فوق البوطه باش يطلقوا ليا المكونات. صافي البنات كيف ما كتشوفوا معايا كنخليوها حتى كتطبخ على هاد يعني المده تقريبا ديال واحد 10 دقائق، تغلى لينا مزيان وطلق لينا داك المكونات ديالها باكملها. عاد غادي ندوزو ان شاء الله نحيدوها فوق البوطه ونصفيوها ونخليوها حتى تبرد، عاد نديروها في البخاخ. وغندوزو نوريكم ديك الساعه الطريقه ديال الاستعمال ديالها. صافي غير تبدا تغلى لكم على هذا الشكل هذا، صافي حيدوها فوق البوطه. يعني غتكون صافي راها غلات وطلقات لنا دوك المكونات ديالها باكملها. المهم نتوما حسبوا ليها واحد 10 ديال الدقائق فقط وطفيو عليها. ودابا البنات ندوزو نصفيوها ونوريكم طريقه الاستعمال ديالها. غادي نصفيوها على هذا الشكل هذا صافي، ونحيدوا دوك المكونات اللي غيشيطوا لينا، لاننا صافي خدينا منهم ديك الميها ديالهم على هذا الشكل. صافي غتحتاجوا البنات شي بخاخ على هذا الشكل هذا، يعني شي بخاخ يكون كبير شويه، من الاحسن الا كان كبير باش توضعوا فيه الكميه كامله. صافي تبقاو تستعملوا هذيك الساعه للشعر ديالكم. صافي البنات كيف ما تشوفوا معايا انا وضعتها في هذا البخاخ. هذا هو كبير الصراحه باش يعني 250
باش هكذا تهزت ليا ديك الكميه كامله، باش بلا ما نبقى محتفظه بها في الثلاجه ولا شي حاجه، يعني نحطها نيشان في هذا البخاخ هذا. بالنسبه لبنات الطريقه ديال الاستعمال ديالو، طريقه استعمال اللي هي عاديه جدا، غير وكان عرفتي واحد الريحه طالعه منه ما نعاودش لكم. جربوا البنات هذه الوصفه ورجعوا ليا باش تشوفوا يعني الريحه اللي غتشموا بعدا اول حاجه، حتى الشعر ديالكم غتهناو من القشره، غتهناو من الحكه، غتهناو من جميع المشاكل. غير ديروا هذه الوصفه هذه ان شاء الله وغتشوفوا النتائج ديالها كيفاش دايره. بالنسبه لبنات لطريقه الاستعمال، غير اللي بغيت نوصيكم عليه دائما كنقولها لكم، ملي تبغيو تستعملوا هكا شي بخاخ ولا شي رشاش على هذا الشكل، بقاو ترشوا على الجلده، على الفروه ديال الراس ديالكم، ماشي ترشوا على الشعر ديالكم. الشعر ديالكم رشوا عليه واحد النسبه اللي هي قليله، ولكن المهم عندنا حنايا هي الفروه ديال الراس. باش تبرى لينا الفرو، الا برات لك الفروه وعطاتك يعني تنبت لك الزغب اللي هو جديد واللي هو صحي وما يعني غير متقصف وغير ناشف، راه هذا هو المهم عندنا حنايا. يعني حاولوا انكم ديروا هذا البخاخ هذا يوميا كل نهار، راه ما عنده حتى شي تاثير البنات. ماشي ضروري انكم تغسلوا شعركم مورا هذا البخاخ، ماشي ضروري نهائيا تغسلوا الشعر ديالكم كما العاده مره في السيمانه ولا 2 مرات في السيمانه. هذا هو يعني جميع الناس هكذا اللي كيديروا. وبالنسبه لبنات الفروه ديال الراس ديالكم، ضروري خصكم ديروا هكذا واحد الحركات اللي يكونوا مزيانين باش هكذا تدوروا الدوره الدمويه وتعطيكم النتائج اللي زوينه. بالنسبه للبنات اللي الشعر ديالهم دهني، بلاش يعني بلا ما يستعملوا لا زيت لا حتى شي حاجه في هذه الوصفه، ما يستعملوا حتى شي حاجه. بالنسبه للبنات اللي الشعر ديالهم ناشف بزاف بزاف، الا كان عندكم زيت ديال الجليسيرين يعني ضيفوا واحد القطرات من الجليسيرين في هاد المكونات هادو باش تعطيكم يعني الشعر ديالكم يبقى رطب باش ما ينشفش لكم اكثر واكثر. هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم البنات، راها رائعه وكنتمنى منكم انكم تجربوها، فعلا غتعطيكم النتيجه اللي هي زوينه. تبعوها لمده ديال 15 يوم فما فوق وغتبان لكم النتيجه اللي هي رائعه والنتيجه اللي هي زوينه بزاف. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم لا فيديو ديال اليوم، وكنتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه، وخليتكم على خير والى اللقاء حتى لا فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامه.